للحفاظ على سلامتك وسلامة الركاب والمحافظة على سيارتك، اتبع التعليمات التالية لتخزين وحمل الأمتعة. لا تحمل أي أوعية تحتوي على وقود أو مواد قابلة للاشتعال، ولا تحمل أي علب تحتوي على سوائل مضغوطة، لأنها من الممكن أن تنفجر أو تتسبب في وقوع حريق أو ضرر لا قدر الله. لا تحمل أو تخزن أمتعة يكون ارتفاعها أعلى من ظهور المقاعد، مما يتسبب في حجب الرؤية الخلفية. لا تحمل أو تخزن أمتعة عند أقدام السائق، عند مقعد الراكب الأمامي أو مقاعد الركاب الخلفيين، فوق الطابلون، عند طي المقاعد الخلفية لتحميل أغراض إضافية مكان المقعد. تجنب وضع أجسام طويلة خلف المقاعد الأمامية مباشرة. لا تسمح لأحد أبداً بالركوب في حجرة الأمتعة. ينبغي تثبيت أي أغراض محملة في مقصورة القيادة بشكل صحيح. تجنب تحميل السيارة حمولة تزيد عن طاقة تحملها. ولا توزع الحمولة بشكل غير متساو بين جانبي السيارة، لأن ذلك قد يؤثر على التحكم في التوجيه أو الفرامل.